أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. قال تعالى: وقل الحمد لله، وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. فالله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر، وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق، ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، فكلوا منها وأطعموا البائس. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.